فانا النهارده مثلا لو انت مغفل وعايز تعمل اي حاجه، يعني انا لما بتصرف اي تصرف في حياتي مثلا ما بروحش اسال شيخ، لان ده انا عارف ان ده جهل ابن احبه، ولا يعني كلامه بالنسبه لي اي شيء، ما يعنينيش في شيء يعني. انما في اتباعهم بقى، ايوه يا شيخ مش عارف، ممكن احط صباعي في مناخيري، ممكن اهرش، طب ايه ممكن ما حكم الاسلام في مضاجعه النمله المشركه؟ هل ممكن اضاجعها من الخلف ام بس مضاجعها من في ناس عايشه كده. أما نزول لبن المرأة في فم الرجل فم زوجها، زوج يرتضع من زوجته، أو تعثر اللبن في ثديها وقام بارتضاعه، فهذا لا تأثير له في التحريم. عندك حمارة واه متعلق بها كثيرا. واه أيوة. تعضني وتلحسني. تعضك وتلحسك. واه هل تبطل الوضوء؟ تبطل الوضوء. والسؤال الثاني، هل أقدر أن أقرنها بحصان؟ طيب، هل يجوز أكل الحلزون؟ نعم، أكل الحلزون ليس ممنوعا، لا يوجد دليل يمنعه. نسأل الله أن يسترنا وإياك في الدنيا والآخرة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هل يجوز الكلام على الوضوء؟ الأولى والأفضل ألا يتكلم المسلم أو تتكلم المسلمة على الوضوء. هل يجوز الوضوء في الحمام؟ يقول السلام عليكم فضيلة الشيخ، هل يجوز للرجل أن يحلق شعر ظهره أم لا، وأنا لاعب كرة وأجد حرجا من ذلك؟ السلام عليكم. بس عايز أسأل على النمل بيجي عندي البيت، فبموته كتير أنا، وصرت خايفة يعني من هاي المسألة، يعني كل يوم تقريبا بيدخل لي من الحوش يعني، انت اذهبي وبموته أنا على طول، يعني أغسل وأعمل عليه الكلوركس، وصرت أخاف يعني. ايوه يا شيخ مش عارف، ممكن احط صباعي في مناخيري، ممكن اهرش، طب ايه ممكن ما حكم الاسلام في مضاجعه النمله المشركه؟ هل ممكن اضاجعها من الخلف ام بس مضاجعها من في ناس عايشه كده. في حين ان بعض الناس كيسقسي شي اسئله عجيبه وغريبه. هل اقبل، يعني يجوز لي اقبل فرج زوجتي؟ هل تقبل يعني قضيبي؟ يعني مسائل كثيره تطرح علينا كنستحي نجاوبها كاع. هل يجوز أن أقبل يد حماتي؟ تفضلي يا كريمة. مرحبا كريمة، تفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام. أولا أنا أحبكم في الله وأحييكم على هذا الجهد المتواصل. ولك التحية. وعندي سؤال للدكتور سلمان، أرجو أن يتقبل الصبر رحك يعني وما يزعل. تفضلي. إن شاء الله. خوف هذا. طبعا كثيرين يشاركوني هذا التساؤل. على كل حال حبيت نقول للدكتور سلمان ما شاء الله عليك تبارك الله، وسؤالي ما سر وسامتك وجاريتك؟ وفقكم الله وشكرا جزيلا. أنا قايل لك خوف، بس عاد جاء الناحية الثانية. ما سمعت انا. ما سر جاذبيتك وسامتك. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I've ever wanted. الله يكرمكم، الله يجزيك. ألو محمد. اي نعم اسمعك اختي. بدي أقول لك على شروط سوء مباشر. والله ما اسمع. ألو. اسمعك تفضلي. ممكن تتقبلني الزوج على سنة الله ورسوله؟ بارك الله فيكم. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. بعض الإخوة يطيرون الطائرات الورق، وما حكم هذا الأمر؟ ما شاء الله. وعندي استفسار، يعني هل يعني كل أحد يعني متزوج، كل شخص متزوج نحلم فيه إنه هو مثلا يتزوج مرة ثانية ويعني فرح وكذي، يعني هو يعني إنه بيحمل أو هذا يعني؟ لا، أحيانا يكون زين. ما السؤال؟ يعني إذا كان الرجل متزوج يتزوج، هل أحيانا يدل على الحمل أم يدل على الزواج من ثانية؟ هذا سؤالك؟ بس إذا كانوا لا يحمد يعني لا تقول. إن شاء الله. تسأل على الصفحة وتقول: هل يجوز لي قبول أصدقاء من الرجال على الفيسبوك؟ بيقول عليهم ايه؟ قال لك رجال الدين دول
فشله كلهم جايبين 50% ما لقوش كليات تاخدهم فدخلوا كليات الشريعه والى اخره، لان ما فيش حد محترم اساسا بيروح الكليات دي. وعارفين الناس المحترمه بتروح فين، واللي سقط المتاع وكسير وعوير وثالث ما فيه خير بيروح فين. فهو بقى كسير وعوير دول بيخشوا على بقى ايه الشريعه والحديث والسنه وابن عباس ومسحلول وسيد زلموكه والقصه اللي احنا عارفينها. يطلع بقى خلص ال4 سنين بتوع الهم ده انا عالم، ويعمل اراء بقى وبرامج وبيفتي وبتاع انه هؤلاء الناس جهله ودخلوا كليات لانهم مش لاقيين حته تانية تلموهم. بل هو في الاساس اساسا هم مش يعني في مصر كثير منهم هم مش في التعليم العادي، هم في التعليم الازهري. التعليم الازهري تعليم منحط، هو تعليم في احط درجات التعليم. هذا التعليم الازهري لا انتج لنا ايه عبد الله بقف ومحمود شعبان، هو ده نوع التعليم اللي ده المنتج النهائي بتاعهم. فهم احط الناس واغبى الناس واجهل الناس بيدخلوا هذه ابن عباس بقى والحديث والسنه وكلام فاضي، شويه كلام فاضي. عمره مثلا كان مسك كتاب محترم في كيمياء مثلا الفيزياء؟ لا طبعا، لانه بهيمه. ما هو لو فلح مش هيروح لابن عباس وابن زفت، انما طبعا لانه بهيمه يروح بقى في القرن السادس يتنيل على عين امه. فده ايه المستواهم الحقيقي. هذه البهيمه اللي عملت فيها عالم بعد ما خرج من هذا البكابورت اللي اسمه كليات الشريعه والى اخره. بتصور بقى انه عالم وذو شأن يعني، وهو في الحقيقه في الوضع اللي احنا عايشين النهارده فيه مثلا في دوله زي مصر هو ملوش اي لازمه الحقيقه. كلامه ده ممكن تاخده تضرب بيه الحائط. الناس كثيرين، انا واحد من الناس كنا يعني انا واصحابي زمان كنا بنقعد نضحك عليهم يعني، كنا نقعد نقلد كشك وبتاع بهايم يعني، كنا بنعتبرهم بهايم. وكلامه ليس له قيمه وليس له اي سند قانوني، والدوله لا هي معترفه بدين لا ده النهارده هو عايز بقى يجعل نفسه مش قيمه مجرد قيمه مثلا ايه من خلال مثلا ده بالقانون والدستور. طب النهارده مثلا لو انت مغفل وعايز ايه تعمل اي حاجه، يعني انا لما بتصرف اي تصرف في حياتي مثلا ما بروحش اسال شيخ، لان ده انا عارف ان ده جهل ابن احبه ولا يعني كلامه بالنسبه لي اي شيء، ما يعنينيش في شيء يعني. انما في اتباعهم بقى ايوه يا شيخ مش عارف ممكن احط صباعي في مناخيري، ممكن اهرش. طب ايه ممكن ما حكم الاسلام في مضاجعه النمله المشركه؟ هل ممكن اضاجعها من الخلف ام بس مضاجعها من في ناس عايشه كده. ده هو بقى ايه احرار في حياتهم يعني. لا ده هم بقى مش راضيين كمان بهذا الوضع، لا ده عايزين يضعوا نفسهم هم خلاص بقى هم القانون نفسه، القانون اللي بتطبقه الدوله نفسها يعني، اللي هو السلطه النهائيه، هو الحكم النهائي في كل شيء. هذا الجربوع تخيل واحد بقى زي حيواني ولا حسان ولا عوب، هذا الجرابيع دول اصبح فعلا مش حتى سلطه معنويه، لا ده سلطه على ارض الواقع موجوده بقى بحكم القانون. هو ده كل اللي هم عايزينه لان هم اساسا من ساعه ازاله قرف الشريعه ده من القوانين اصبح وضعهم لا محل لهم من الاعراب، كلامهم بلا اي معنى. هم عايزين يسترجعوا هذه السلطه باي شكل، هؤلاء الجرابيع. وطبعا في سبيل هذا استرجاع السلطه هيودونا كلنا في 60 داهيه، وبقيادتهم لجحافل المغفلين